تخرج فرحان. بعيدوا يدخلوا فرحانين فرحانين، يخرجوا فرحانين. كاش ملاحظات، كاش ما تقول لنا، كاش ما يخصكم؟ كاش لاباس. كاين اقبال، كاين يعني الامور راهي لاباس على العموم. لاباس على العموم، لا لاباس الحمد لله. جد معقول، نقصنا على الحانوت وما نبيعوش. مليح مليح. غير باش نوفروا الاولياء والمستطاع ان شاء الله. ناقص شوية، ناقص شوية، بدينا شوية في اوت، ناقص شوية بصح بدات تتحرك. دوك الدخول الاسبوع الثاني تاع سبتمبر بدات تتحرك شوية، كانت ناقصتنا شوية صحافة، الحمد لله بدات تزيد شوية. خاص المواطن ما يعرفش بلا الصحافة، لازم الصحافة باش يعرف اللي كاين في القضية. والنوعيه تاع الجميع لا باس، لما بين العام اللي فات والسنة ماهيش différence بزاف، مليح. الله يكثر خير. يسهل ان شاء الله. صحيح. ايه الحد ايه. هي انا هي. ريحهم هكذا. جهة تاع السيادة، جهة تاع الاقلام هكذا باش المستهلك يكون في راحة، يروح يتوجه ما يبقاش يلف ويدور هكذا الاخ. هاي الله يعاونكم. شكرا، الله يسلمك. باين واش راك تسمع تبيع، باين هذا كاين باين. جيب المقص بكره. كيشكلوا خطر زيد يعمل شي انسان ولا هذو خليهم هذو نحي غير هذو الخطش. علاه هذه قادر تشكل خطر، قيس واحد في عيدو ولا قادر دير له ضار. باش تكون حجم كبير يبان.